السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم؟ أخباركم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال يا رب. وحشتوني كتير كتير. واحنا قاعدين في البيت، وربنا يرفع عنا البلاء والهم والغم، اللهم امين يا رب. حابة اعمل معاكم حاجة حلوة كده. انا نفسي ابني طلبها فما لقاش عندي. هعمل معاكم الاندومي. طبعا الاندومي كل الاطفال رغم المخاطر وكل اللي احنا بنسمعه وبناكله، كبار وصغيرين. انا النهارده ابراهيم طلب مني اندومي، فصعب ان انا اقول له لا. فانا قلت طب انا اضحك عليه واجرب كده ونجرب مع بعضينا كده التجربة دي، وان شاء الله هي نتيجة حلوة ان شاء رب العالمين يعني. ونعمل مع بعض الاندومي. الاندومي مش هيكلف اي حاجة غير ان انا جبت كيس مكرونة بتاعي اهوت. كل اللي انا هحصل عليه ان انا هكسره. تمام. وهيبقى معايا في الطبق اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي طبعا واحدة ماجي او مرقة دجاج، معايا بصل بودر، ومعايا طبعا توم بودر، ومعايا معلقة كركم حلوة، ومعلقة بابريكا حلوة، ومعلقة فلفل اسود، ومعايا معلقة آه، التوابل بتاعتي. مفيش حاجة استغنى عنها، هي دي اللي هتخلي التحبيشة بتاعت التوابل كأنك بتاكلي الاندومي اللي بره بالظبط. تمام. انت ممكن تستبعدي حاجة، دي حاجة اختياري لحضرتك يعني. دي شطة، معايا بصل بودر، معايا توم بودر، مكعب مرق الدجاج، معايا الفلفل الاسود، معايا الكركم، معايا معلقه صغننه خالص ملح علشان انا هعوض بالمرقه، ومعايا بابريكا. ده كل اللي انا هحتاجه معايا. وطبعا في حله على البوتاجاز بتغلي. انا بس الاول هعمل معاكم ايه، اكسره كده. طبعا تكسيرة المكرونة بتبقى عشان زي انت بتاكلي الاندومي بالظبط. وان شاء الله الطريقة هتعجبكم بإذن رب العالمين ان شاء الله يعني. واحنا بقى قاعدين في البيت، ولادنا عايزين مننا حاجة حلوة نعملها بايدينا احسن ما نشتريها، ولا ايه رأيكم؟ واتمنى يا جماعة طلب بس صغير اللي بيعلق على المحتوى، اخواتي الاحبه الحلوين يعني اللي ربنا يخليهم ليا يعني، بيعلقوا على المحتوى من غير ما يعرفوا هو في ايه في المحتوى. يا ريت تشوفوا بس المحتوى، مش تقولولي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وما تقولوليش عليه الصلاة والسلام وتمشوا. شوفوا المحتوى طيب، عشان ربنا يكرمنا ويكرمكم. يعني الناس اللي بتدخل تعلق على التحية، ان نحيتهم في تحية فايه، فردوا بأحسن منها. وطبعا إذا ذكر الرسول عليه الصلاة والسلام كلنا نصلي على رسول الله. بس نشوف المحتوى. الدقيقة طبعا اللي انتوا بتشوفوها أو ما بتشوفوهاش أصلا، يا ريت تشوفوها. تمام. اللي متابعيني بقى وفعلا بيشوفوا الفيديو للآخر أو بيهتموا إن هم يشوفوه، يلا بينا على الحلة فيها مية طبعا بتغلي، هي غليت. هنروح عليها دلوقتي وهوريكم احنا هنعمل ازاي. دي الحلة اللي انا قلت لحضراتكم عليها، انا حطاها دلوقتي تغلي. هبدأ ارفعها كده زي ما انتوا شايفين، هي ما فيهاش اي حاجة خالص غير ان انا حطيت مية. تمام. هنزل بالمكرونة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده، وهبدأ اقلبها بس تقليبة صغيرة. طبعا احنا عارفين احنا هنعمل الاندومي ازاي. طبعا احنا حطينا المكرونه كده، ممكن تحطي معاها معلقه زيت لو انت حبيتي، ما حبيتيش مفيش مشكله. تمام. هي بقى هتغلي كده وايه، وتكه ورا تكه كده هنقول لبعض احنا بنعمل ايه مع بعضنا كده. بس التكه طبعا بتاعه الاندومي لسه ما جتش، بس اسيبها تغلي شويه كده واقول لكم انا عملت ايه. علشان الفيديو مش محتاج اكتر من حاجة بسيطة، علشان اخواتي حبايبي اللي مش بيشوفوا الفيديو يغلطوا ويشوفوا الفيديو. زي ما انتوا شايفين الحلة كده، هي بنقلب المكرونة بس، هي بنسلقها بس، عملية سلق المكرونة. تمام. انا مش مكترة المية قوي عشان انا مش عايزة شوربة كتير. طبعا بايدك تتحكمي المية، ده بتبقى عارفة قانون الكيس اللي انت بتعمليه. انا عاملة كيس واحد. تمام. في كيس 350، في كيس 400 جرام. تمام. فانتي حسب ما شوفي انتي ايه عايزه ايه.
طبعا المية دي جميلة مش وحشة ولا اي حاجة. انا جبت المكعب بتاعي وفتحته وهبدأ ان انا اسقطه معاكم كده. طبعا اللي مش حابب مرق الدجاج عادي يستبعدها، بس مفيش حد فينا ما بيستخدمهاش يعني، بتخلي طعم الاكل حلو. ليه انا حطيت المكعب المرقة؟ علشان ابدا اظبط الملح بتاعي. تمام. وطبعا انا ما حطيتش ملح، انتوا هتشوفوني حاطه ملح بسيط جدا لغايه ما تدخل في السوا. هي دخلت في السوا دلوقتي، بس مش عايزاها السوا الكامل يعني، انا عايزاها السوا الا شويه، سوا الا شويه. فالسوا ده هينفعني بعدين يعني. انا هجربها كده اهي. بصوا لسه فيها تكه بسيطه، تكه بسيطه، لان اللي انا هعمله هينفع فيما بعد الحركه اللي انا هعملها دلوقتي بالتوابل بتاعتي. تمام. اديها كمان غلوه عشان مش هطول عليكم وارجع لكم تاني. دلوقتي هي دخلت في خلاص، فاضل على السوا حاجه بسيطه. تمام. كلكم عارفين. انا هبدا انقلها معاكم هنا على العين دي دلوقتي. طب هتعملي ايه حسناء؟ التكه بتاعت الاندومي، هجيب الطاسه بتاعتي، طاسه ما فيهاش اي حاجه خالص، وكل بس اخليها بس تهدى شويه، تسخن شويه الطاسه بتاعتي. بعد ما الطاسه بتاعتي هنزل بكل التوابل زي ما انتوا شايفين كده كلها، وابدا اديهم زي تحميصه كده. التحميصه دي هتبقى ليها فايده حلوه قوي. ليه؟ ان انا اعملها زي الطشه بتاعه الملوخيه. هي ديت التكه بتاعته، بس اللون بتاع الكركم هو اللي هيديني اللون بتاع الاندومي. لو انتوا حضرتكم عارفين اللون بتاعه بيبقى الشوربه بتاعته عامله ازاي. تمام. يا دوب بس يسخن شويه التوابل بتاعتي كده، البصله ادمجها مع بعضها كده كانها بتاخد تشويحه، مش اكتر ولا اقل، تشويحه بس يعني. الطاسه بس تسخن بتاعتي. هتعملي اندومي ولادك هيحبوه جدا، والله العظيم ولادك هيحبوه جدا، مش هيفرق حاجه عن الاندومي اللي بره خالص. تمام. هي سوى الا حاجه بسيطه، المكرونه بتاعتي سوى الا حاجه بسيطه. تمام. انا دلوقتي ريحه التوابل بتاعتي والله يا جماعه بدات تطلع مع التقليب بس كده. معلش بقى الفيديو بقى زي ما انتوا شايفينه طويل قصير اهو. ريحه التوابل راحت تطلع. هبدا دلوقتي احط شويه الزيت بتوعي اللي انا بقول عليهم، حبه زيت صغيرين خالص خالص كده يعني، فاهمه؟ ريحه التوابل والله العظيم تحفه. بص اللون ده، لون الشطه على الكركم على البابريكا، تعمل شوف شكلها بقى عامل ازاي. حبه زيت بس صغيرين. الزيت بتاعي بس هبدا اسخنه كده واضيفه على الحله بتاعتي وياخد غلوه واحده بس، وهتاكلي اندومي بامانه. اندومي صح، اندومي صح، صحي ومفيد احسن من اللي احنا بنجيبه بره. طبعا الاندومي له مخاطر كتيره كلنا عارفين، بس ما بنقدرش نحوش ولادنا عنه. بس واحده واحده هياكلوها ويعتمدوها عندك، وهيبقى ان شاء الله عارفه ولادك بياكلوا ايه. هبدا انقل الحله بتاعتي اهيت. تمام. وهضيفه بصي بقى، هيبقى الاندومي على صح، اندومي على ابوه، فاهمه؟ اهو يا قلبي. كل العمليه بس لو انت احتاجتي شويه كركم هتحطيهم بس. كل العمليه لو احتاجت شويه كركم هيديها شويه كركم بس. انا حطيت معلقه كركم اهيت زي ما انا قلت لكم، علشان انا عايزه اللون بتاعها يبقى لون الاندومي، بحيث ان انا اضحك على ولادي ويبقى ولادي بياكلوا اندومي. بصوا والله والله ما يختلف حاجه عن الاندومي. طبعا انا كمني بعمل بمعلقه خشب، اللون مش واضح قدامكم. بصوا اللون اهي، والميه مش كتير. هتاكلي اندومي وهتاكليه صحي وهتاكليه مفيد. تمام يا حبيبه قلبي؟ اندومي ولا لا؟ وحاجه صحيه من قلب بيتك. ويا رب تكون ان شاء الله الوصفه بتاعتي ان شاء الله النهارده للمحتوى بتاعي مفيده، واتمنى ان انت تجربي ومش هتخسري اي حاجه، حاجه من جوه البيت، توابلك وتحابيشك من عندك من قلب البيت، والحله في البيت، وكيس المكرونه من البيت. يلا بينا نغرفه بقى كده واوريكم شكله هيبقى عامل ازاي، وانتوا اللي هتحكموا على طعمه وتقولوا لي تسلم ايدك يا حسناء. كل اللي انا محتاجاه منكم دعوه حلوه ليا ولولادي بالاخص ابراهيم،
ربنا يهديه، اللهم امين يا رب، ويشفينا ويشفي مرضى المسلمين جميعا يا رب. انا دلوقتي غلي اهو، هو بس الغلوه بتاعته دي وخلاص. انا هطفي عليه وهغرفه معاكم، مش اكتر من كده. وده يا حبيبه قلبي الاندومي بتاعي اهو. كاميرا ظلمه جدا، شوفوا. الحمد لله اهو. انا قلت لكم ما بحبش الشوربه فيه كتير، بصوا. وطبعا كل ما بتسيبيه كل ما الشوربه بتاعته بيشربها. بصوا لون الشوربه بتاعتي اهيت. انتي بقى بايدك تزودي الكركم شويه، الكركم ده هو اللي هيديكي اللون اللي انتي عايزاه اهو يا قلبي. انا مش عايزه الشوربه، ولادي مش غاويين شوربه قوي، والجو مش عايز شوربه دلوقتي، ممكن في الشتاء. بصي الشوربه والاضاءه ظلموها كمان. ويا رب كده بألف هنا وشفا للي يجربها. وجربي مش هتخسري حاجة من قلب بيتك ومن قلب مطبخك. واهلا وسهلا باللي دخل ونورني وشرفني وسمع الفيديو للنهاية. تسلمولي وما نحرمش منكم يا رب العالمين. واشكركم جدا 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 من كل قلبي. وما تنسوش الدعاء بالله عليكم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم امين يا رب العالمين. دعوة حلوة منكم هي دي اللي انا عايزاه. عمري ما قلت لايك، ما قلت شير زي غيري. كل اللي هقوله بس اخواتي ما نحرمش منكم يا رب العالمين، ودايما متجمعين في قناتي على كل خير وكل طيب. نورتوني وشرفتوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.